بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قشرة الشعر او ما يعرف بالداندرف من اكتر الحاجات اللي ممكن تعمل لنا احراج قدام الناس لما بتنزل على كتافك او لما تحك راسك وتلاقيها طلعت في ضوافرك. قشرة الشعر من اكتر الحاجات اللي ممكن تعمل تساقط الشعر وتخلي الشعر يبان ان هو باهت، يبان ان هو مش صحي. علشان كده لما اتكلمنا في فيديو عن تساقط الشعر اتكلمنا عن ان القشرة لازم تكون من ضمن اولويات علاجنا. علشان كده عملنا فيديو كامل بيتكلم عن قشرة الشعر، بيتكلم عن انواعها، اسبابها، وبنتكلم كمان على روشتة قوية جدا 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 للعلاج، سواء العلاج ده لحاجات موجودة عندك في البيت مش محتاج تشتري منها اي حاجة، او لحاجات تشتريها من الصيدلية لو مش عندك الحاجات دي. احنا مستنيين ايه؟ يلا بينا نبدأ. انا عمرو بكر وانت بتتفرج على من جوه الصيدلية. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو بكر. لو جينا نسأل ايه هي القشرة؟ القشرة هي في الاساس هي عبارة عن خلايا جلد ميتة بتيجي من فروة الراس، لان فروة الراس الخلايا اللي فيها بيحصل لها عملية تجديد واحلال تقريبا كل شهر، بمعنى ان الخلايا اللي على السطح بتموت ويطلع مكانها خلايا جديدة. اما بقى لو عملية التجديد والاحلال دي بقت بتحصل كل يومين مثلا بدل كل شهر، يبدأ يبقى فيه جلد كتير ميت متقطع قشور، يبدأ القشرة دي تنزل على الكتاف لو هي كانت قشرة جافة، او لو لازق في الزيت اللي بيفرز في فروة الراس وتبقى قشرة دهنية. ايه هي انواع القشرة؟ هنلاقي ان احنا عندنا 3 انواع اساسية. النوع الاولاني وهي القشرة الجافة، ودي بنلاحظها عن طريق اننا نلاقي قشور صغيرة على الاكتاف او على اللبس بتاعنا بتنزل لوحدها، او لما تيجي تسرح او تعمل اي حاجة تلاقيها نزلت. النوع الثاني وهو القشرة الدهنية، ومع النوع ده بتلاقي الانسان او الشخص عنده حكة وفروة شعره بتبقى دهنية فيها زيوت كتير. القشرة مش قشور صغيرة، بتبقى حتت اللي احنا بنسميها فليكس، واوقات كتير لونها بيكون لونه ابيض او اصفر. اما النوع الثالث وهو القشره الدائمه او المتكرره، النوع ده بنقدر نميزه بالحكه وهيجان الجلد مع وجود قطع القشره برضو، والنوع ده بيكون سببه فطريات معينه اسمها الملاسيزيا. الفطر ده بيعيش في الاماكن اللي فيها دهون زي فروه الراس ويبدا يتغذى على الدهون دي. وجود الفطر ده جوه فروه الراس يبوظ العمليه اللي احنا قلنا عليها، عمليه التجديد والاحلال، فيبدا فروه الراس تبدا الخلايا اللي هناك تموت بشكل اسرع، ويبدأ يبقى فيه عندك قشرة قوية وبترجع كل فترة. ده كان إجابة على السؤال هي إيه الأنواع، وعشان تبقى عارف إيه الأنواع اللي ممكن تجيلك أو تجيلك. دلوقتي هنتكلم بسرعة عن الأسباب. أول سبب منهم وهو جفاف البشرة. البشرة جافة فالخلايا بتموت بشكل أسرع، وده اللي بيكون موجود مع أمراض زي مرض الإكزيما والصدفية، وكلهم بيكونوا ناتجين عن الجفاف. تاني سبب معانا وهو التهاب الجلد الدهني او ما يعرف بالسيبوريك ديرماتيتس. والسيبوريك ديرماتيتس ده نوع من انواع الاكزيما، لكن هو بيكون معاه تهيج شديد في الجلد، في افرازات دهنيه كتيره، وفي احمرار بشكل كبير، وبيكون معاه تكون قشور. القشور دي بنلاقيها على فروه الراس، وممكن نلاقيها كمان في الحواجب او على الرموش، تكون لونها ابيض او لونها اصفر. وعلى فكره التهاب الجلد الدهني او السيبوريك ديرماتيتس من الحاجات اللي بتعمل جفاف كبير جدا للبشره. السبب الثالث معانا وهو النظافه الشخصيه. قله النظافه الشخصيه او قله غسيل الشعر بيخلي الخلايا الميته تتراكم فوق بعض، بدوره بيعمل قشره. وبرده لما هتغسل الشعر كتير ده هيسبب جفاف لفروه الراس، بيبدا برده يعمل قشره. لما بتستخدم جل او زيت او اي حاجه وتسيبها على فروه الراس يوم واثنين وثلاثه، ده بيعمل قشره. السبب الرابع معانا وهو عدوى فطريه، سواء العدوى دي كان عن طريق فطر الخميره اللي هو المعروف وكل الناس عارفاه، او فطر الملاسيزيا اللي احنا لسه متكلمين عنه من شويه. السبب الخامس نقص عنصرين مهمين جدا في الاكل بتاعنا، اللي هو عنصر فيتامين ب مركب ونقص عنصر الزنك. نقص العنصرين دول بيخلي في احتماليه ظهور القشره اكبر بكتير جدا عن الناس اللي
عندهمش نقص في العنصرين دول. بكده نبقى غطينا كل الاسباب المحتمله اللي ممكن تكون سبب في ظهور قشره الشعر. نيجي ندخل دلوقتي على اهم بقى جزء عندنا النهارده، وهو العلاج. ازاي اعالج قشره الشعر اللي عندي؟ وخلينا نبدا نقسمها كده، ايه علاج القشره الجافه، ايه علاج القشره الدهنيه، وايه علاج السيبوريك ديرماتيتس. اول حاجه هنبدا بيها علاج القشره الدهنيه. زي ما احنا قلنا احنا عندنا جفاف وفي احتماليه يكون عندي فطريات. انا هبدا استخدم شامبو موجود في السوق، الماده الفعاله فيه اسمها كيتوكانازول. الشامبو ده اسمه نيزورال، او لو مش موجود نيزورال موجود عندنا سيبيزول كويس جدا. تبدا تستخدمهم، تحطهم على فروه الراس، تسيبهم لمده 3 ل 4 دقائق، وبعد كده تغسلهم بميه فتره. نستخدمهم كم مره في الاسبوع؟ بنستخدمهم مرتين في الاسبوع. لو انا مش لاقي الكيتوكانازول، مش لاقي النيزورال او السيبيزول، ممكن استخدم حاجه ثانيه. هقول لك ممكن تستخدم البيتادين سكالب. هو مش شامبو، بس هو لما بتيجي تحطه على الشعر وبتبدا ترغيه بالميه بيعمل دور الشامبو. هو كمان بيديك التاثير بتاع مضاد للفطريات وكويس جدا. برضه نفس الاستخدام، هتسيبه على الشعر 3 ل 4 دقائق، وهتستخدمه 3 مرات في الاسبوع مش مرتين بس. ده احنا كده عالجنا موضوع الانفكشن او موضوع العدوى اللي هي عدوى الفطريات. يفضل عندي الحاجه الثانيه في القشره الجافه، واللي هو انا عندي القشره جافه فبتموت بسرعه فبتطلع عندي القشره، فيبقى لازم استخدم حاجه ترطب. زي ايه؟ بسيطه جدا. انا المفروض اعمل حاجه من الاثنين، يا اما اعمل حمام زيت، يكون حمام الزيت ده بيحتوي على اهم 3 زيوت: زيت الافوكاتو وزيت الزيتون وزيت الارجان. اخلطهم مع بعض واعمل مساج لفروه الراس، اجيب فوطه سخنه الف بيها فروه راسي واسيبها ساعه، وبعد ساعه اغسله بشامبو عادي جدا. هعمله مره واحده بس في الاسبوع، مش اكتر من كده. لو انا ما عنديش الزيوت دي، او انا ما بحبش اعمل الزيوت او حمام الزيت، سهل جدا. هتطلع على الصيدليه هتجيب اوميجا 3، واوميجا 3 معروفه جدا جدا ان هي بتنظم افرازات الدهون من الغدد، فبتبدا انت يبقى عندك دهون وبتبدا تعالج الجفاف. واحنا اتكلمنا عنها في فيديو كامل كنا بنتكلم فيه عن فوائد الاوميجا 3. احنا كده خلصنا علاج القشره الجافه. نروح دلوقتي على القشره الدهنيه. القشره الدهنيه انا المشكله عندي حكه، وعندي الفليكس دي او القشره دي لازقه في فروه الراس، فانا عايز الاول اخلص منها. هبدا اخلص منها ازاي؟ حاجات من البيت. عندي خل التفاح، وعندي الصوديوم بايكربونات او كربونات الصوديوم. اجيب كوبايه خل تفاح، احط عليها كوبايه ميه، اخلطهم ببعض، وبروح شاطف بيها شعري، الف بفوطه واسيبه طول الليل، واول ما اصحى من الصبح اغسله. اعمل ده قد ايه؟ اعمله مره واحده في الاسبوع. الحاجه الثانيه، لو انا عندي صوديوم بايكربونات او كربونات الصوديوم، باخد شويه كده في ايدي واروح حاططهم على شعري وفروه الراس، بعد كده اجيب ميه وابدا اعمل مساج للقصه دي. بيكربونات الصوديوم دورها جميل جدا، ان هو بيخلي الحاجات اللي لازقه تقبع، عامل كده زي البلاط لما يقبع بالظبط، القشره تبدا تقبع، فلما تغسلها تروح نازله. بنحطها ونسيبها على الشعر، نسيبها مثلا ساعه وبعدين نغسلها. برضو بنعملها قد ايه؟ ممكن نعملها مره لمرتين في الاسبوع. الحاجتين دول سواء خل التفاح او بيكربونات الصوديوم، انا ممكن اعملهم سواء مع القشره الجافه او القشره الدهنيه، لكن في القشره الدهنيه هي ضروريه. انا عملت الكلام ده كله، الحاجتين دول مش جايبين معايا نتيجه، يبقى هتطلع على الصيدليه. هتجيب ايه من الصيدليه؟ شامبو يكون فيه اسبرين. انت بتهرج صح؟ يا والله ما بهرج، تعالى بس هقول لك. الاسبرين اصلا معروف عنه ان هو بيعمل حاجه اسمها كراتوليتيك. يعني ايه كراتوليتيك؟ يعني بيقشر الجلد الميت. طيب ايه الشامبوهات اللي انا عندي فيها الاسبرين ده او الاسيتايل سالسيليك اسيد؟ عندي شامبو فيتشي الاخضر، وعندي شامبو من ماركه حلوه جدا اسمها البايوكلين، موجود فيها الاسيتايل سالسيليت ده عشان يبدا يعمل كراتوليتيك للجلد، يبدا يقشر الجلد فيشيل الجلد الميت، وابدا بعد كده اعالج التهاب الفطريات. انا عايز اقول لك على سر، انا مش لاقي الحاجات اللي انت بتقول عليها دي، وبصراحه انا ما معيش فلوس اشتريها. ولا تشغل بالك، عندك الشامبو بتاعك في البيت، شامبو القشره بتاعك اللي في البيت عادي جدا. هتجيب 3 حبات اسبرين، تطحنهم طحنه حلوه جدا جدا جدا، وتروح ضايفهم على الشامبو بتاعك، ترجهم رجه محترمه، وبعد كده تبدا تستخدم من الشامبو ده، تحطه على فروه الراس 3 ل 4 دقائق، وتستخدمه مرتين في الاسبوع، هيديك نفس التاثير بالظبط. بكده نبقى احنا عملنا الخطوه الاولى في علاج القشره الدهنيه. انا كده شلت الطبقه اللي موجوده او شلت الفليكس اللي بتبقى لازقه في الجلد، بتمنع فروه الراس انها تتنفس، وبتمنع الدواء اللي انا بستخدمه لو استخدمت اي دواء ان هو يوصل لفروه الراس ويعالجها. بعد ما استخدمت الحاجات دي هستخدم معاها برضو شامبو طبي او شامبو يكون فيه ماده فعاله زي الكيتوكانازول اللي احنا اتكلمنا فيها، سواء نيزورال او سيبيزول او البيتادين سكالب، وابدا استخدمه برضو مرتين في الاسبوع. الحاجات دي لو استخدمتها ان شاء الله في خلال بالظبط اسبوعين هتلاقي القشره اختفت تماما، وتبدا بس تحافظ ان انت مره في الاسبوع تبدا تستخدم كل نوع شامبو مع الشامبو بتاعك، هتلاقي
الموضوع اختلف وراحت عندك القشره. يبقى احنا دلوقتي يا جماعه فاضل لنا نوع اخير، وهو ايه؟ هو النوع اللي احنا بنسميه السيبوريك ديرماتيتس. احنا هنعالجه بالظبط بنفس طريقه علاج القشره الدهنيه، بالاضافه في شامبو ضروري جدا لازم نجيبه، وهو ايه؟ شامبو بيحتوي على ماده القطران. القطران معروف انه هو اولا بيقلل تهيج الجلد والاحمرار اللي بيكون عند الناس اللي عندهم سيبوريك ديرماتيتس، وفي نفس الوقت بيقلل موت الخلايا السريع اللي بيعمل القشره ده، بيبطئه، وبالتالي بيعالج لي القشره اللي عندي. النوع ده موجود في السوق تحت اسم بوليتار، ريحته شويه مش مقبوله، لكن احنا مضطرين نستخدمه عشان نعالج موضوع القشره اللي مع التهاب الجلد الدهني. بكده نبقى احنا تقريبا قفلنا الموضوع، ناقص لنا حاجه واحده، ناخد من الصيدليه حاجه تكون فيها تركيبه فيها فيتامين بي كومبلكس معاها زنك. الاثنين مع بعض موجودين في براند اسمه ايه؟ ستريس تاب، هو موجود عشان يقلل الاسترس. بس لو انت مش لاقي ستريس تاب، انت ممكن تدور على اي براند موجود عندك، تروح للصيدليه اللي عندك وتسالهم، قول والله انا عايز حاجه يبقى فيها فيتامين ب وزنك مع بعض، تاخدهم كل يوم عشان ان شاء الله باذن الله القشره ما تجيلكش مره ثانيه. مع وصلنا للحظه دي نبقى احنا غطينا القشره بشكل كبير جدا، غطينا الاسباب هي ايه؟ انواعها، وغطينا العلاج سواء قشره جافه او قشره دهنيه او سيبوريك ديرماتيتس، وشفنا استخدام الاسبرين واستخدام القطران واستخدام كل الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها زي خل التفاح والصوديوم باي كربونات او بيكربونات الصوديوم. اشكركم على المتابعه، ويا رب اكون قدمت ولو حاجه بسيطه تقدر تفيدكم. احب قبل ما اقفل اشكركم على دعمكم، اشكركم على الكومنتس اللي انتوا بتكتبوها، الناس اللي بتدعي، وشكرا جزيلا والله. اي حاجه صغيره بتتعمل من لايك، من كومنت، من شير، ده بيدعمنا جدا معنويا. اشوفكم ان شاء الله في حلقه جايه، ان شاء الله هنتكلم برضو عن مواضيع كتير جدا بتهمكم. استنونا ان شاء الله في حلقه جايه الاسبوع الجاي. اشوفكم على خير. كان معاكم عمرو ابو بكر من جوه الصيدليه.